الحلقة الثانية. فكان قصة مشهورة جدا جدا انه يعني حزب كوهيلا كونو ركدولجي بتاع فحزب تانينو بوجا نتشمالي توجمون افدت تشيمونيو توجمون تعني يعني الغيرة مثلا. توجمون يا ما بيحسدوا لهم حبهم ده، بل بيدعوا لهم بالتوفيق والسداد. يعني إلهي كخير تموتي فدتي تشنا اللي غورة فانت مكرر كيلي انت طبعا ديك دي بادا. يعني الاضطهاد كان من اي كرا وصف خوف الترابلة من القرتي. بيقول انجرال جنا جاكي كوي Gortigal hila telo nabdukira birbe findina دانا ايزي بولو تيلو مخصوص كبربيلو لوسا، واللي اعلى ما اظن كان البربي اللي في صاي في ارودين تقريبا. طلعوا لوسا عشان يخططوا انه ايزبه وهيلغا بورتيجت كده لا، بينما اصلا فائدو يعني ترى بقوته وبجيشه الجرار وبمؤيدينه كان هيتزوج يعني غصبا عن هيلا وغصبا عن ايزب واهلهم. لكن الجماليات هنا بتعني انه يعني الناس مخصوص او البشكه بتاعت القرطي رسلوا ايزب نبجوا دكيه في البربيه. البربيه هو المعبد، يعني المعبد اللي كانوا بينقبوا عن الذهب فيه في صاي وفي غيره، وحاليا في الشمالية منتشرة يعني. بالتالي ايزي بولو تيلو نبدو كرة بربيه فيندينا دانا ايزي بولو تيلو انجرال جنا جاكي كو برتغال هيلا تيلو. بعد طبعا اتقسموا حزبين لمؤيدين قرطي ومؤيدي هيلا، او اللي بيحنوا على هيلا او اللي بيدافع عن هيلا باستحياء جاجر كده يعني. بيجوا حزبين وديل بيغنوا للقرطي وديل بيغنوا لايزب او هيلا الاتجاه المعاكس. بيقول تربة ايديو كوي، تربة ايديو كوي مزارع جبان، تربة ايديو كوي يعني قرطي دوجي اللين بني منجا ايزب بني كيرن جوناتا دان كومتان كيونا كشيغا كاينيك دي جونا كان توجين كديل تورونا كشيغا كاينيك دي جونا كمان كشيغا كاوين. يعني هو لسه بيلم في الجيش عشان يولع النار ما تتبه هناك، يعني شنو بلا فائدة، هباء منثورة. كشيغا كاينيك دي جو ما في فائدة من اللي هو بيعمله. كان توجين كديل تورونا يعني كان توجين كديل تورونا توجين ده كان يعني فتلة من الحبل اللي حضروا الكلام ده بيعرفوا كان كده كان كسا كان فتلة من الحبل بطريقة معينة. الطرف الأول في الصباع اليد اليمنى أو إذا كنت أشول في اليد الشمال، والثاني كان بتكون ممسوكة ساكت ويفكوا الثاني عشان يفكوا الحجر بقوة. توجين كديلون ويرانو كان ثاني كون كنام كين كنام يعني توجين كديل تورو يعني ماشية بلا عودة أو خلاص قصوني دفجوا فقرتي أدنايا. مانون بنين مانون منجا همبرتي تكفشان دكير ميلا همبرتي ميلا تورون جلي كوغا أو نلامكو ما بعد. الهمبرتي هو نبات الحلفة كانوا بيدقوه بطريقة معينة تنجيل لغو تنجيل كمان برضو كان قطعة خشبية جامدة كده كانوا بيلينوا به الحلفة بعد ما يبلوه عشان يفتلوه حبل. همبرتين نانن اللي ينكس من جاء همبرتي تكفشان دكير ميلا بنين تكون هيلا نيغوس لوغيغي لوني إنغون مكي برضو جاب التراث بتاع اللي توسي نيغا توسي يعني توسي يعني يدعي عليك، يدعي عليك ما يدعي عليك، يدعي عليك توسي كنسان. فالتربال اللي كان بيمل الأشمان ده الهمبرتي بيقول ما من جاء همبرتي تكفشان دكير ميلا بنين تكون هيلا نيغوس لوغيغي لوني شرع المحمدي التوفلا يطلع من شريعة محمد توسي بتيو إنه شرع المحمدي التوفلا تنن نروديل نلا أرجوكان جاكن كالكلا غورا دجين أسي تلسرا. طيب تنن نروديل نلا يعني يشوفوا في أولاده إن شاء الله أي توسي موهب خالص أوس خالص توسي يعني انه اولادك ما ينفعوك او اولادك يموتوا يحيروك. نرودني الوجع اللي حيشيله ايزب ده بزواج قرتي لهيلا ان شاء الله تشوفوا في اولادك كويس. تنن نرودين لا اورجوكان يكن كلكلا اورجوكي يعني الحمى اللي يمكن حمى الوادي المتصدع ذات، يعني حمى بيكون ما عندها غير الكلكله. كلكله يعني التوجع او الوجع الشديد بلا دواء. ورجوك كان كلكلا غورا دجينا سيتل سرا. برضو رجعنا للهباء منثورة انه يرين غورا دجري كسيتل كل كاني معناه يعني يرين غورا دجسي ويرا مسيتان يوليان سيتل سرا. مانغوم بانين غورتيني مانغوم بانين هي اشمانيك اوفاكينياغو. اشمانيك ده النار القابلة للانطفاء بسرعة، يعني زي نار القش، يعني ما بتدوم النار، ما بتكون مولعه. اشمانيك نكدا في، فبيوصف مناصري ايزب باشمانيك، يعني انتم فورا وحتنتهوا، ما حتقدروا تعملوا حاجة. اوفا كينياغو، اوفا معناه الثأر، التار، تاري. اشمانيك اوفا كينياغو، انتم لا عندكم حماوه لا عندكم تار تقدروا تشيلوه. كبقوب النفسلقوا، يعني انتم بتنكروا جمايل قرت فيكم. وكاكب وكاغر يجيك اغوب لكم، معناه النكران، يعني كبقوبو كبدا اغوب لكم، بتاكلوا بتنكروا. فسلقوا يعني الفسيلي، فسي تبع معروف، انا ما بشرحه بالعربي. فسلقوا النوير كتي سول بتقو النوير كتي، يعني البهلول السبهلل اللي ما عنده قيمة كفرد في البلد، يعني النوير كتي سول بتقو. سول بتي برضو استهوان للشخصية، يعني سول بأريتشا سول بتشيكاني. انت لما تيجي تفصل يعني تشيل اللحم من العظم، إن سول بادينا بالنوبية نوبينو سول بتقو سول بتي كان معناه انت عظم ما منك فايدة، يعني انت سول بالشانك خلاص. النوير كتي سول بتقو غورتي، النوير كتي سول بتقو غورتي غورتي موني لانغوشنا كشيل شورتي تورجورونا، كشيل شورتي تورجورونا، يعني صيغة مبالغة، يعني كشلا كشي القشة، يعني القشة أو الحطباية الصغيرة، كشلا شورتي تورجورونا، دي صيغة مبالغة، يعني انتو قش ما حيرتد فيكم الروح يعني. كلتا مارنتو صديق دلوايسا قبل ميشتار مونا ننسان كتشلانتا من الجكتي بكون مرتين الشكر فايسا. Kido mali mali ngafangurto diga habasha aina kirkudu jaiko kulu kafakilagi mugmarun jado bitil.